نجاة أنور، رئيسة منظمة ما تقيسش ولدي. حنا جينا اليوم لأن وصلتنا أخبار بأنه تم اعتقال أطفال أبرياء في التظاهرة ديال البارح، فجينا باش نشوفوا في عين المكان واش هاد الأخبار فعلا صحيحة أو لا أخبار زائفة، لأن كيف ما كتعرفوا حنا أكثر من 21 سنة وحنا كناضلوا لحماية الطفولة في المغرب، فما يمكن ليناش نقبلوا أنه يتم التعسف على أطفال. الأطفال خصهم إلا خرجوا للتظاهرة يكونوا مرافقينهم والديهم، من حقهم يعبروا على المطالب ديالهم، لأن هاد المدارس راه هاد الأطفال اللي غيقراو فيها، هاد المستشفيات راه هاد الأطفال اللي كيداووا فيها. حنا أكثر من 21 سنة وحنا كندافعوا عليهم، فما يمكنش اليوم نجيو ونشوفوا بأن كاين تعسفات على الأطفال. حنا مع أن التعبير عن الرأي يكون بشكل سلمي ويكون بشكل محترم وما يكونش تخريب. فإذا بهم اعتقلوا عضو ديال منظمة ما تقيسش ولدي اللي كان واقف حدايا ما دار حتى شي حاجة، فهذا لا يعقل. لا لا صاحبي.